اوساخ. شوف في الملعب الرياضي هذا الصغير هذا ماتيكو، شوف كي داير، شوف لا tapis لا حاجه، كلشي رايح. هذا كيف نوعوا الشباب باش يلعبوا فيه الرياضة كلشي كان. شوف شوف كي هذا، شوف الحبوب الاوساخ حتى ال tapis. شوف هذا الاطفال يلاقوا هذو مساكن، الله غالب عليهم. شوف شوف كي داير اخي، خلينا نوريك انا ال tapis كي راه داير. شوف هذا في المستقبل ما تاع كبير، ال tapis هذا tapis شكرا داير اخي. عينا نطلبوا، طلبنا مدير الشباب والرياضه، طلبنا رئيس بلديه، طلبنا كل باش يخدموا لنا هذا الملعب لهاد الشباب. حتى هاك شوفوا حي كبير، حي شعبي 1500 سكن، هاد الشباب سكن وين يروحوا يلعبوا؟ يلعبوا في هذا الناس شكرا يلعبوا. ارواح ولدي ارواح، شوف مسكين هذاك راه يلعب. اخي ولدي ارواح، شوف شوف الاوساخ، شوف الحبوب الاوساخ كي داير، شوف كي داير، شوف روح كيف يلعب هذا. ثقة ارواح ثقة. هذا إهمال كبير، إهمال كبير. هذا خدمة واحد ورحنا مسؤول même رحنا نطلبوا ال projecteur، جابوهم جاو يبلاصوهم راحوا، الان ما عرفناش كيما راحوا. ولهذا رحنا نطلبوا من السلطات المحلية وراسها والي بلعباس يتدخل في هذا الملعب للشباب، حتى باش الشباب ما يروحوش للافات الاجتماعية. احنا نقولوا ندافعوا عليهم، لهذا احنا نطلبوا يخدموا الملعب للاطفال والشباب تاع الحي 1500 سكن وما يلعبوا الرياضة هناك. كذلك الاناره، شوف الاناره ما عندنا انعدام الاناره تماما، انعدام. شوف الالواح، شوف الاوساخ، شوف الشجرة هنا حتى الان، شوف كيف يلعبوا الاطفال هناك. كيف تشوف هنا الملعب هذا بن عباس هي توريكو الحي 1500 سكن. شوف هنا الاوساخ، شوف عينا ننظفوا، عينا غياب العمال تاع النظافة، ها لا بلديه لا نظيف لحد الان ما كان والو. راني نقولها انا المسؤول تاع الحي، راني نقول باللي ما كان حتى واحد اللي جانا هنا وعاون. عينا نادو روحوا نطفونا الملعب ما جاوش، عينا نعانوا. الاناره ها شوف ما كان حتى حد، حتى هذه القاعة راه مسامحين فيها اخي، حتى هذه القاعة تاع الرياضة كي قاعة. انا نقول كون يجوا لجنة التحقيق ويدخلوا لنا القاعة ماشي قاعة، هذه اهمال كبير.